ونرجع وياكم شباب يم الكاركات. طبعا قاعد طلعن ياكلن، بس هاي الشوكية تقتل هاي. ها شردت. جبنا لهن تمن، طبعا تمن بيدهن مطبوخ، يعني حوالي قدر جابونا من اهلي زايد عندهم وجابوه، فغسلته لهم الصبح وسطيتهم اياه، طلعنا كلن. هاي ردت كركت قفت على بيضاتها. تعاي تعاي طبي، راحت تسبح، يلا سبحي. طبعا البارحة شفت الديج سوى ويا هاي الحمرة، قلنا لكم هاي ما تبيض، سوى وياها لمسة يد. بلكت الله. عوفها عوفها، وخر عنها، وخر وخر. اجيب لهن تراب وخليه هنا خطية. خلينا نشوف لي واحد من الجواري نجيب لي منه مساحات ويجيب لي ويجي، لان هذا التراب شو طشرنا وخلص. يلا نجي وياكم لذنيج. هاي نطلعها، هاي لا خليها. يلا ها ابو غضب. طبعا ذني بيضات قديمات. تعالي طلعي، شنو كركتي؟ طلعي طلعي، لا تضمن البيضة جواش، بيضتي طلعي. طبعا هاي كركت. طلعي. والله خلينا نجرب وياكم. اي كركت، نسيت اظن تريد بيض، هي تريد بيض. يلا خليك بيض على راحتك وكركي على راحتك، ما لنا شغل بعد بيك. بس اكو بيضة جواها. طبعا هاي البيضة مالت ام رقيبة الرصاصي. نروح نوديها نقطع ونرجع وياكم. ورجعت وياكم شباب. دخل الذني اثنيناتهن. طبعا هاي الحمرة قامت تقاقي بالمناسبة، خل نصورها لكم. هاي الحمرة قامت تقاقي تريد بيض، هاي بياضة ندري بيها. ذيك الشوكية قافة قلنا لكم، وذني خليتهن سوية بلكي تسوي وياها لمسة يد. ابو غضب يسوي هاي النمرية وتبيضنا. نقطع ونرجع لكم. نرجع وياكم حبايبي. نطيهن ايش نطيهن؟ العشاء. اي العشاء. تعال تعالن تعالن، العشاء حنطة نفس ما قلت لكم. عندنا حوالي بال10 بيضات. بلكت هاي تكرك الشوكية، هاي إذا كركت نكركها نخلي جواها 12 بيضة، لأن هي صغيرة مو مال تاخذ 15. عندنا هذا تمن جابونا، بس اني سويته غسلته، ترى للعلم غسلته. وهذا هماتين القدر، هذا هم بيه تمن. هماتين غسلته. وهذا القدر اللي نطبخ بيه الهن، وهن ذن ياهن. طبعا البيض ما فحصناه، لا بيضات ذيك الشوكية ولا بيضات هاي، ما فحصناهن ابد. وهن على الله نخليها وراء الله سبحانه وتعالى، كم كتكوت يطلع لنا وخير ان شاء الله. وللعلم، الخشب اللي كان هنا مثل ذني عندي اثنين طوال كلش، هسه هذا ذا مترتين ونص او ربع، ذنيك دزيتهن للنجار حتى يسوون لنا اياهن هيك ارفاع، نسوي خانات فد خانتين شوية كبار زينات الكتاكيت اللي جنة. دزيت الاثنين من ذني بس اكبر شوية، اطول من ذني. هسه ذني ذا 3.5، العفو 2.5، ذنيك 3. يلا شباب لهنا ونقطع، في امان الله.